البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير، ويلقاكم فيديو ام ندوش كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه الكروكي، يعني البنات وصفه يعني هايلة هايلة، ان شاء الله تنال اعجابكم وتسيوها. ونرحب كامل المشتركين تاعي اللي دخلونا جدد، نقول لهم مرحبا بكم ونورتونا والدار داركم، ومرحبا بكم البنات. البنات اللي عجبها هذا الفيديو ما تنسانيش وما تبخلونيش بال like. البنات راكم داخلين على ام ندوش بزاف بال like، ديروا لنا like البنات باش القناة تكبر ان شاء الله ويعودوا يشوفوها بزاف المشاهدين. ونقول لكم البنات اتفضلوا معايا، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ام ندوش حلويات. نحضروا وصفه الكروكي للقهوة، الله الله عليها، تحمر الوجه. شوفوا البنات كيفاش تجينا، والهشاشه تذوب في الفم. شوفوا، شفتوا الهشاشه تهبل. ان شاء الله تنال اعجابكم. نقول لكم تفضلوا معايا، مرحبا بكم، نحضروا الوصفة تاعي. واش عندي لهنا البنات؟ لهنا فاتني المقطع، ما عليهاش البنات. شوفوا درت 4 حبات بيض، 3 درت بياض، درت كل شيء، وبيضه نحيت لها الصفار لهنا باش نخدموا به مع الاخر. درت كاس سكر، كاس سكر ها البنات، درت كاس سكر وكاس زيت. دوك نزيد نضيف له نص كاس زبدة. شوفوا الزبدة ما تديش بزاف، دي حوالي شوف 2 مغارف ولا 3 زبدة. شوف نخلطهم كامل. ديري رشه la vanille ورشه ملح البنات ما تنساوهمش. درنا 4 بيضات، درنا 3 كاملين وحده نحينا لها الصفار باش نخدموا به اللي من بعده مع الاخر. ودرنا كاس سكر شوفوا هكذا، ودرنا كاس زيت، ودرنا حوالي 3 مغارف زبدة ولا 4. نخلط المكونات كامل، رشه la vanille ورشه ملح هكذا، شوية la vanille وشوية ملح. شوف نخلط المكونات تاعي كامل. شوف هكذا كلشي هكذا، ديري كلش ضربه واحدة، الضربة الاولى وخدمي هكا. عندي نص حبيبه البنات قارص كرفشتها شوية هكا هكا، نزيد نضيف لها هكا شوية عصا ها مرة. شوف شوية ماشي بزاف، انا دايرين لافاني. نخلطهم هكا مليح، تحتاجيش تخدمي بزاف بزاف، لا لا غير شوية يذوب لنا السكر هذا ما كاين، الخليط تاعنا يولي مليح. شوفوا هكذا عندي الفرينة، نجيب الفرينة نتاعي هكذا، نزيد نضيف معاهم الفرينة تاعي كيس خميرت، نزيد نضيف كيس خميره الحلوى. شوفوا كيس كامل تاع خميره نواره، شوفوا ضبطو كامل هكا. نخلطهم هادو هكا بال fouet. ركزي معايا، نزلت لنا مرحلة اخرى. شوفوا البنات الصراحة يجيكم هذا الكروكي بنين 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 بنين. شوفوا شوفوا هكذا، نزيد الفرينة. شوف هكا نضيفها، راني مازالني غير بال fouet، مازلت كامل ما استعملتش يدي. ندخل الفرينة تاعي غير بشوية هكذا. في هذه المرحلة خزروا البنات، هاي مازال الجارية راكم تشوفوا فيها. نحل هنا، شوفوا انا جيبي كسرونه، جيبي باسينها، جيبي واش عندك، ولا قسمي الخليط تاعك هكا، قسمي الخليط تاعك. شوفوا البنات جبت لكم واحد الطريقة يعني هايلة هايلة. شوفوا هكذا اقسمي نص الكمية الكبيرة ديما تكون العجينة البيضاء. شوف هكا، وهذه شوف شحال ديت لهنا. نخدموا العجينة البيضاء تاعنا، نكملوها، نكملوا العجينة تاعنا. نزيد نضيف الفرينة تاعي، تكوني درتي خميره، درتي كل حاجة. شوف هكذا نحي ال fouet تاعي لهنا هكا، بسم الله، ونخدم العجينة تاعي هكا. ندخل الفرينة بدون ما ندلك، بدون حتى حاجة، غير ندخل الفرينة تاعي، هذا ما كاين. شوف هكا نجيب الفرينة تاعي غير بشوية، ما تنشفيش العجينة تاعك بزاف. دائما مع الاخر كي تشوفيها بدات تبسل لك العجينة ما تضيفيش الفرينة دفعه واحدة. شوف شوف حتى تنطم لي العجينة تاعي. شوف هذه هي العجينة تاعنا نسحقوا عليها، ما تكون يابسة ما تكون طرية بزاف. شوف هاي هاك تشوف فيها هاي، نكورها نديرها في كيس بلاستيكي ونخليها بجنب. شوف هاكا ونخليها بجنب، نغطيها ونخليها. نجي لهنا للحشو الثاني. شوفوا نجي للعجينه الثانية، نجيبها. عندي زوج مغارف كاكاو البنات. شوف دي المغرفه الاولى كاكاو، دائما خيري النوعية تاع الكاكاو تكون مليحة. ديري مغرف ونص، هذا ما كاين تكفيك. شوف هاكا غير مغرف ونص كاكاو تكفيك. نخلط الكاكاو مليح قبل ما نبدا ندير. شوف قبل ما نبدا ندير الفرينة، نخلط الكاكاو مليح في العجينة هذه باش يتخلط لي كامل كيف كيف. شوف هاكا نزيد نضيف له عطر البنات. هاكا هاكا انتي تقدري تستكفي غير عادي، ما عندكش العطر تقدري تستكفي غير بريحه الكاكاو تاع الشيكولا. شوف نخلطها مليح مليح. وراه نجيب الكيله تاع ندير الفرينة، ما تنشفيش. على نعرفوا بلي الكاكاو دائما العجينة تاعو تجي قاصحة شوية، ينشف ليه. انت ما تخليش العجينة تاعك تنشف تاع الكاكاو. شوف ندخل الفرينة تاعي غير بشوية ونشوف. دوكا راني ندخل ب spatula، دوك نستعمل يدي احسن، ما كاينش كيما اليد، اليد هي اللي تعرف القوام تاع العجين. شوف انا غير كي الضرب الاول نزيد نجيب الفرينة تاعي. شوفوا هكذا تاع العجينة، هذه هي تاعنا تاع العجينة تاع الكاكاو. شوفوا ما تخلوهاش تنشف بزاف، وخزروا هاي طرية وتتلاصق، ما نخلوهاش تنشف بزاف، اصلا الكاكاو يشرب وليه ليه ينشف لنا. نحطوها لهنا بجنب ونجيبوا العجينة الاخرى بلاستيكي هكا. جيب ال sachet احسن، جيبي بال sachet احسن، جيبي sachet خبز، جيبي اي sachet عندك في الدار، ديري رشه فرينه خفيفة، هذا ما كاين، ما تنشفيش العجينة تاعك. ونحلو العجينة تاعنا. ساهل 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 البنات. شوف ساهل، اسهل من هكا الوصفة ما كاش. تشربي بها قهوة حليباني صباح ولا عشية، يعني هايل. تقدري حتى تدي معاك رايحة خارجه عشية هكذا، رايحة كاش واحد ضيفه هكذا تشربي قهوة، يعني اديه معاك يحمر لك الوجه. شوف هاك نفتحها هاك، ما نخشنهاش بزاف. وراح نديرو طبقه اخرى تاع العجينة تاع الكاكاو اللي خدمناها. شوف بهذه الطريقة هاي وراها هاك. شوفوا هادو الزوائد هاي ظهرها مرهم، جبت الموس نحيتهم بالموس عادي، ها هكذا باش تكون مستقيمة. دوك نعاودو نخدمو بالعجينه هذه تاعنا. شوف هاك نحي الزوائد هذو يولي لك هاك. نجيب العجينة تاعي تاع الشيكولا. شوفوا هاي وراها العجينة تاعنا، العجينة تاعنا هاي وراها. شوف ندو غير نص الكمية، هذا ما كاين. شوف ندي نص. شوفوا هكذا نجيب هذيك الشيكولا ونحاول نفتحها هكا رقيقه فوق العجينة نتاعي. شوف على هذه اللي قلت لك ما تنشفيهاش بزاف، خليها طرية تتلاصق. شوف طرية غير ديريها تمشي لك. شوف شوفي ها غير ديريها هكا تمشي لك. ها شفتوا على هذه اللي قلت لك هاك غير بيدك تمشي لك. شوفي غير بيدك، هذا ما كاين، تمشي لك ومشي في كل بلاصة، ما تخلي حتى بلاصة فيها وبلاصه ما فيهاش، وتكون لنا العجينة تاعنا رقيقه شوية خير. شوفوا هكذا من بعد نضربها ها. شوفوا هاك عليه، لاخاطرش رانا دايرين خميره والزيت تخمر لنا شوية دوكا من الفوق. شوف هاك هاك، وفي نفس الوقت روحي شعلي على ال four تاعك، خليه يسخن لك. شوف بهذه الطريقة هكذا، نجيب الكيس تاعي هكا، شوف هكذا ونلويها هاك. تشوف بهذه الطريقة تتحكمي في السمك تاع العجينة تاعك. شوف يزيد يتنفخ لك في ال four، هذيك هي قسم يزيد يتنفخ لك، هذيك هي. نقطعها لهنا هكا ونجيب السني تاعي دركا هكذا. وكاينه طريقه اخرى لا حبيتي زعما تستعملي الطريقة هذه، نجيب الكيس لهنا، شوف هكذا ونفتح هذا، شوف نفتح العجينة نتاعي كيما عادي، تفتحي العجينة تاعك عادي، هاي وراها افتحيها عادي هكا. نجيب نحيها، هذه طريقه اخرى، شوف نحي هذه الخشينه الزائدة منها، نحي العجينة تاعي نحطها بجنب، ونجيب العجينة تاعي هاي وراها تاع الكعكه، ندي شغل حربوش. شوف هذه الطريقة ثاني سهلة اللي تقدرش تخدم. شوف هاي وراها الطريقة يعني ثاني سهلة، ديريها وعينيك مغمضين بهذه الطريقة، نلويها. شوف نزيد نلويها هذه الطريقة، ولا هنا هذه ما نلويهاش بزاف، نلويها غير شوية، هذا ما كاين، لاخاطرش راح تتنفخ لنا في ال four، لاخاطرش رانا دايرينها الفارينه. وانتيا من بعد تقصيها على حساب السني تاعك، على حساب السني تاعك. نقصها هنايا ما فيهاش، شوف هاي هنايا نقصها هنايا هكا، نديرها في السني تاعي. شوف نحطها في السني تاعي عادي، ونكمل الحرابيش تاعي كامل بنفس الطريقة. ايوا راها السني تاعنا هايدا، والصفار بيضة اللي خليناها ضرب الاول، ندير لها شوية قهوة. شوفوا قهوة هايدا هكا، ديريهم مسلسين كيما ديريهم كيما يقعدوا. نجيب ندير لهم شوف هكا ونلويها. شوف ما ترقيهاش بزاف بزاف، هذه اللي تلويها هكذا. شوفوا انا رققتها شوية زيادة، ما ترقيهاش بزاف باش ما تبانلكش العجينة هذه الكحله. درت لكم زوج طرق وتي ساهله ديريها. شوف هكا وندير هنا فوقو واش حبيتي هكذا، ديري شوية كاوكاو، ديري شوية سمسم، ديري واش حبيتي. شوف هكذا نكملهم هكذا ونروح ندخلهم يطيبوا. شوف نكملهم هكا ونروح ندخلهم يطيبوا. شوفوا ها الكروكي البنات تاعنا ما بيطاب، لازم نقطعوه هو سخون. شوفوا كما تشوفوا ها وراه، لازم نقطعوه هو سخون هكذا باش ما يتشققلكش وما يتكسرلكش، هكذا يجينا خفيف خفيف. شوف هكا، وانتي تتحكمي في الطول ولا قطعيها هكا بالطول، انتي تتحكمي في الحبيبة تاعك قد ما ديريها، حبيبه كبيرة ولا صغيرة. شوف هكا نكملهم كامل. شوفوا هكذا انا قطعناه كامل هكذا، نجيبوه في السني تاعنا. البنات اللي حبت دير له زعما بنه القرمشه، شوفوا هذا اللي خدمناه roulé، شوفوا كيف جانا هاكم تشوفوا هكذا، وهذا اللي درناه هكذا. شوف هذا اللي درناه هكذا، عطيت لكم زوج طرق وانتما دبروا راسكم. نوقفوا هكذا في السني، كنت بان لكم هكذا في السني، نوقفوا كامل هكذا في السني. شوف هاو السني سخون وهو مازال سخون ثاني هكذا، ونعطي له ديك الاحمرار تاع القرمشه، يعني يجي بنين هايل البنات، يجي يهبل يهبل في البنه. شوفوا نوقفهم كامل هكذا، وهذه هي الوصفة تاعنا ما بتجهزناها وطيبناها. شوفوا البنات كيفاش يجينا هايل، شوفوا هايل هايل. ان شاء الله تنال اعجابكم وتسيوا الوصفة هذه مع بعضنا. شوفوا هذا اللي درناه roulé البنات، وهذا اللي درت لكم هكا. شوفوا يعني في زوج هايلين البنات، في زوج يهبلوا. هاي وراها نفتح معكم الوصفة تاعنا، شوفوا كيفاش يجينا من داخل. شوفوا هايل وهشيش البنات، شوفوا هشيش هشيش. ان شاء الله ينال اعجابكم وتسيوه، ونقول لكم البنات ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه وتسيوا الوصفة هذه تاعنا، يعني هايلة. وتنال اعجابكم. نقول لكم نتلاقاو في وصفات قادمة ان شاء الله. مع السلامة والى الملتقى ان شاء الله. ماما.